لله. Et toi? والله ça va، الحمد لله، الحمد لله. شوية fatiguée parce que البارح ما رقدتش بكري، واليوم نقيت الدار، غسلت القش، بلا ما نشكي عليكم، روتين كل يوم. شوية stress، شوية la pression، وانا كي تكون عندي la pression ندير live تاعي بكري. والله البنات des fois ما نبغي نهضر مع حتى واحد. والله يا اختي نهار ما تبانيش كي تخصيني، ما نقدرش كريمة في النهار. المهم البنات، المهم سلمى، merci beaucoup عمري، ربي يخليك. سلام عليكم صديقاتي، السلام، الصحة والراحة، ربي يخليك. Sortir mon travail وعند حسن العون كريمة. أنا في الدار ومانيش نقد، درك كنت نطل قلت غبتي اليوم. Étoile، كي راهي تيتا؟ Ça va عمرو ولا غير bien؟ فرحت كي شفتك، merci. Partage وصحة العدوات، partage. نجيب لكم اليوم جديد، والعبايات كيما مداري اللي تكوموندي عبايات تاني عندها البنات. راني داير في الفيسبوك، درت الفيسبوك، درت في التيك توك البدني au même temps. سلام، كي راكي؟ تكلمي، تكلمت، تكالميتي شويه. علاء، انا كي نفرغ غدايدي ديك الساعة غدوه نسى كلشي. اختي الحب، كي دايرة ام احمد؟ راني نافسه ودايره عمليه، مريضه ب la grippe، عندي حتى واحد ادعي لي نريح. ربي يشافيك ويعافيك ان شاء الله. يا درا خلصتي الخاتم؟ يا درا خلصتي الخاتم عدوه؟ مالا يا تقول ضربونا بعين البارح، ناضت قربه لاله كحله. هذا وين كنت في ال live في انستغرام، كان والو النور، ما كان والو. لا كاين حاجة نكوبي ال live تاع نكوبي. الشيخه العنوده، كي دايرة عمري؟ Ça va؟ نور ما كان والو، ماشي حاجة urgent، parce que كنت دايرة live في الفيسبوك، c'est pour ça كي عيطي لي ما رفتش. ما كان والو يا ça y est ça y est، انا قلت حاجة grave. المهم كي راكم دايرين خواتاتي؟ ان شاء تكونوا كاع بخير، ان شاء تكونوا bien، ان شاء تكونوا 5 5. صحاب ال partage، صحاب الفيسبوك partage. اليوم راح نديرو tirage البنات تاع شعبان. اليوم راح نديرو tirage البنات تاع نص تاع شعبان. ان شاء الله لعل ولا عسى تطيح وحده البنات تربح معنا، vraiment تكون محتاجه. وعدة مباركة، وعدة مباركة، يسلمك مامي حبيبتي، ربي يخليك ميمة. الحمد لله ولفناكم. صحاب التيك توك active اختي، صحاب التيك توك اختي كاع ما نديرهم. بصح اليوم البنات راح كاينه، راح نديرو tirage تاع النص تاع شعبان، الشيرات، تاع النص تاع شعبان البنات. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله تكون رابحه. عندي زوج تاع ربيحات، ان شاء الله يكونوا صح محتاجين اللي غادي يدوهم باذن الله البنات، باذن الله. المهم عاد حليمة الى عادتها القديمه، عدت البنات الطابله وعدت البنات الاسي وعدت، parce que جبنا les nouveautés، جبنا صوالح شاب، vraiment البنات صوالح شابين. صحابات التيك توك partage، وصحابات الفيسبوك partage. وال tirage راح نديروه في الفيسبوك هنا على المباشر. Tirage راح ندوه على المباشر، ماشي كاع نكوبو live ونعاودو نحط لكم الرابحات، لا، هنا direct راح ندو tirage. تدخل معنا، تدخل معايا كسموها ستار ديزات كيما مداري manager، وهي تكتب لكم الرابحة هنا قبل ما نكوبي ال live هذا، parce que النص تاع شعبان بغيت ندي زوج رابحات.